إخواني السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نتمنى الإخوان أنكم تكونوا بخير وعلى الخير إن شاء الله. مرحبا بكم في قناة إلكترونيات سيمو. اليوم إخواني عندنا مشكل في هذا مجفف الشعر السيشوار. المشكل اللي مطرح فيه إخواني هو أنه بعد ما كان خدام مزيان، المشكل دابا ماشي يعني تخدام الريح هكا إخواني، هو خدام تيخدم في دو فيتاس، ولكن المشكل اللي مطرح هو السخونيه، ما بقاش يخرج السخونيه، خدام الموتور ولكن غير الريح بارد. اذا خليكم معايا اخواني، اليوم غادي نشوفوا المشكل فين كاين بالضبط، وعلاش لا اذا كانت امكانيه اننا نصلحوه ان شاء الله. اذا كيف ما قلت لكم اخواني، المشكل عندنا في هذا السيشوار مجفف الشعر، تيعطي غير البروديه، تيخرج الريح غير بارده، ولكن السخونيه يعني هاد لوبسيون ديال هاد البوطون الاحمر ما خدامش، ما تيعطي لا سخونيه لا والو. عفوا. اذا خليكم اخواني معايا، غادي نشوفوا الطريقه كيفاش يمكن لينا نصلحوا هذا المشكل. اذا تنحيدوا البريز، تنشوفوا هنا كاين عندنا اخواني دو فيس فيليبس، غادي نحاولوا نحلوهم ونفتحوه ونشوفوا شنو كاين المشكل، كيفاش كاين لداخل، شنو كاين فيه بالضبط. اذا بعد ما حيدنا له هذا الكوفر الاولاني، لاحظوا معايا اخواني، كنلقاو لونطري هنا ديال الضو، كاين هنا ان كونيكتور ولا ان دومينو، ومن بعد كنلقاو لو بوطون ديال الكوموند ديال البروديه، ديال بريمي فيتاس ديال البروديه، اللي فيه دوز اوبسيون، لوبسيون الاولى ولوبسيون الثانيه. وهنا تلقاو ديال يعني البوطون اللي تيكوموندي لينا في لي ريزيستونس اللي تيعطيونا السخونيه. كل ما علينا اخواني دابا هو اننا غنحاولوا نستعملوا لاباراي ميتريكس ديالنا لو مود كونتينيتي، ونشوفوا اخواني واش هاد لو بوطون هذا واش راه خدام ولا ما خدامش مزيان. اذا كما كتشوفوا اخواني عندنا لونطري اللي جايه برينسيبال هي هذه. نتمنى اخواني انكم تكونوا كتبعوا معايا مزيان هاد لونطري هذا، ونشوفوا واش البوطون تيكوموندي ولا ما تيكومونديش. هو دابا هنا بالنسبه لينا راه ليطا زيرو، حتى حاجه ما كومونديها. ها البوطون الاولى ها هو مدوز، هنا البوطون الثانيه. اذا لاحظوا اخواني بان هاد لو بوطون هذا راه خدام مزيان والكابل راه موصل مزيان. اذا لا ربما موتور، حنا بالنسبه لينا هذا الموتور اللي تيدور هذا الفونتيلاتور راه حنا عارفين بان مزيان لان تيديماري. اذا ما علينا دابا اخواني الا اننا غادي نفتحوا هاد جوج ديال لي فيس اللي كاينين هنا باش نجبدوا الموتور ونشوفوا لا ريزيستونس اللي كاينه لداخل واش راها في حاله جيده او لا راها مقطوع فيها شي حاجه. اذا غنحلوا الفيس الاول ثم الفيس الثاني ونشوفوا اخواني اشنو كاين. نحاولوا نفكوا هذا الموتور هذا غير بشويه. اذا ها الموتور حيدناه، لكن الموتور عندنا حنا ما كاين فيه حتى شي مشكل. اذا وغادي نشوفوا اخواني اشنو كاين عندنا هنا لداخل. كاين هذا لو سيبور هذا تيكون ما بين الموتور الاول، ما بين الموتور والسيبور ديال لي ريزيستونس، ونجبدو عندنا هذه هي الريزيستونس الدخلانيه. هانتوما لاحظوا معايا اخواني، يعني بمجرد غير بمجرد الرؤيه، لاحظوا معايا هنا ونشوف هنا بان كاين عندنا واحد لاكوبير، ها هي في هذا الخيط هذا، ها هو هذا الخيط هذا ديال الريزيستونس، ها هو راه قاطع. اذا هذه شنو وقع لها؟ ربما تحرك وكان خدام، وقعت هنا هاد لاكوبير ديال هاد لا ريزيستونس. ها هي اخواني لاحظوا معايا بانها هي مفكوكه على المكان ديالها. اذا كل ما عليا انا الا غادي نحاول انني نربط
هذا الخيط هذا، ونعاودو نشوفو هذا المشكل هذا واش يمكن غادي يتحل او لا. عندنا هنا هاد جوج ربيصات نحاول انني نربطهم اخواني. يعني لا بوبين بان فتحات السيركوي ما بقاش السيركوي ربط لهم هاد الرويصات هادي المره كيبان لي بان كان مقطوع. فوالا نتمنى الاخوان انني يعني نكون عطيتكم ما هو يعني واحد الامور اللي هي واضحه. يعني الطريقه باش يمكننا نتبعوا هذا العطب غالبا هو فاش كتكون السخونيه ما كايناش في هاد النوع هادو ديال لي سيشوار، راه تيكون المشكل غير في لا ريزيستونس اوطون كو الموتور يعني راه خدام اخواني ما فيه حتى شي اشكال. يعني المشكل هذا كاين غير في هاد لابارتي هادي ديال الريزيستونس. انا تنشوف اخواني بان البلاصه الوحيده اللي كانت مقطوعه هي هاد البلاصه هذه اللي دابا راني ربطت الخويطات ديالها. جهات اخرين انا تنحاول انني نتتبعهم، تيبان لي اخواني بان ما كاين لا قطع لا والو. اذا دابا ما بقى لي اخواني الا انني نرجع هاد لا بوبين هذه غير بشويه للمكان ديالها. هنا تتاخذ المكان ديالها بالضبط كذا، كتدخلها يعني بكل بساطه يعني تدخلها في هذا المكان هذا ديال السوسل، تركب عليها هذا السبور هكا، ونرجع الموتور ديالي يشد لا بوزيسيون ديالو اللي كان شاد قبيله هكا. هكا اخواني هو حاجه وحده ننتبهوا لها اخواني، هو اننا فاش نبغيو نرجعوا هاد الخيوطات هادو نحاولوا نتيقنوا بان هاد الخويطات هادو راهم دخلوا في واحد البليصات ديالهم. اذا غادي نحاول ندير غير واحد ليسي صغير وهو السيشوار مازال مفتوح باش ما نعاودش ما نخليش راسي حتى نكون سديت السيشوار خطره ولقى بان السخونيه راها ما طلعاش، وما يمكنليش نسيي الموتور وهو مازال ما مزيرش، لان هذيك الدوره ديالو راه ممكن انه يتحيد من المكان ديالو ويتقطعوا ليا الخيوط. اذا هاني فيكسيت الموتور في المكان ديالو باش ما يتحيدش. دابا غادي نركبوا البريز اخواني، نردوا كلشي في لا بوزيسيون زيرو، ونركبوا البريز ديالنا ونسيو الموتور هو الاول. دونك هنا عندنا الموتور حتى هو خاص واحد شويه ديال الكريساج مزيان. دونك مضطر انني رغم انني ركبت الموتور الفونتيلاتور ما كتدخليش الريح لداخل لان هاد البلاصه مفتوحه، دونك مضطر انني نركب هاد الكوفر هذا هكا، ولو ما غاديش ندير له الفيسات ديالو، ولكن على الاقل بعدا غادي يجي هنايا بعدا يخلي الريح يخرج من هنا. هذه لا بوزيسيون الاولى. نحاول دابا نجرب واش لا ريزيستونس كتخرج لي السخونيه، يعني واش المشكل تحل ولا ما تحلش. اذا انا بعد ما استعملت لا بوزيسيون الاولى ها السيشوار ديالي دابا ولا تيعطي السخونيه مزيان. اذا المشكل اللي كان اخواني هو هذيك لا ريزيستونس اللي كانت مقطوعه هنايا، هذاك هو المشكل اللي كان مطروح باش هذا السيشوار هذا ما بقاش كيخرج السخونيه. نتمنى الاخوان انكم تكونوا عرفتوا العطب بالضبط وتمكنوا انكم يعني تحلوا هذه المشاكل هذه ديال هاد الاجهزه. يعني الروسكم ما تحتاج لتدخل ديال شي حد. دابا ما بقى لي اخواني الا ان غندير شويه ديال الزيت لهذا الموتور هذا باش ما يبقاش يدير داك الصداع، لان مع المده راه تيبقى خاصو شويه ديال الكريساج ويتزيت ويتنقى.
نتمنى اخوان ان يكون الامور يعني وضحات بالنسبه لكم وتبعتوا الامور معايا دقه دقه. شكرا على التتبع ديالكم، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.